خوتي اللي في الجزائر، انا باقية في المغرب وحبيت نوصل رسالة للمسؤولين. راه كاين فيضانات طوفانيه وسيول جارفه في غليزان. شوفوا الجيران كيفاش عايشين وشوفوا شعبنا واش راه صاير له. الله يحفظ الجميع. نعمل له بصح هذه بلادنا، jamais تلقى حل. هنا في غليزان كما راكم تشوفوا الحالة واش راه صاير، بصح هذه هي الجزائر، العباد فيها ما يقدروا يقولوا حاجه، والله خايفين. ايا خاوتي ادعوا معنا، ربي يحفظكم. هذا هو حال الجزائر اليوم، سبحان الله. غير البارح رانا نضحكوا على الناس واليوم جات النوبة فينا. بصح هما عندهم مسؤولين يخدموا، وحنا فين راهم المسؤولين تاعنا؟ ما كاش فيهم واحد. علاش نكذبوا على رواحنا؟ هذه راه الجزائر فغليزان، وانتم تكذبوا وتقولوا المغرب. لا لا، هذه بلادنا الجزائر وهذا ما عطى ربي. صح تقولوا ما كاش عندنا ديور تاع الطين، وحنا فين عايشين؟ خلاص شوفوا لنا حل، شوفوا لنا حل.